انا السن المسيح الكرد وتركمان، انا المو طائف مأدب نبوي حسين. أنا وعثمان أخاوة الدنيا جبناها، ولكن بعض اخوتي استغلوني هواي لحنطط سكلوني ورادة وانساها. على داعش، على داعش ما اعتب داعش ولد من وين، عتب على المسوي الباب ترياه. داعشك داعشك يا ما مفتوح للشباك، شلب الموصل ويندل ثناياها. ارد اسولف او لا تقل شلون تقراها، داعش داعش مشتريك بيا الشيخ فلان. داعش داعش مشتريك بيا الشيخ فلان، شنو قالوا موصل سعر وتتباهى. يمن يمن شبانكم لا مر لفدوة. المدينة اللي ما غبلت تنجر نثاياها، المدينة اللي ما غبلت تنجر نثاياها، نامت على السواتر نومة البيتار، اللي لقينا المهدي لازم واجب وياها. يا ول يا ول يا ول عثمان ما منطيق صم احساس، ايش عجب ما وقفت القرصة استلمناها. نفط البصرة ماسخ ما مغزر بيك، البصرة البصرة اللحم بطنك من بناياها. اشمرت نبيرة كل من ما بتريد تصير. انا يوسف، انا يوسف واقول لك سالفة انساها. أنا يوسف وأقول لك سالفة انساها، لو أنك جايني بكل قوة وأدب والله كان من البداية طيتك إياها. مسكتني الخجل، مسكتني الخجل، مو خوف لا مو عيب، انا رايتي بحلق الغيم دقاها. دذب انتام وجهك ترى داعش داعش دعاية وحضرتك إلي شتال. دذب انتام وجهك مو عرفناها، الشيلة الشيلة صوبتني بعهد ابوك ذاك بضحايا سبايكر نصا لقينا. 1700 وكفو ذول عقال، ذول الما احسبهم ويا موتاها، انثرتهم واهلية على شباك حسين. غير ارواحهم بالصحن شفناها. شنو شنو تهزني بعددهم، شنو شنو تهزني بعددهم يا ول هذا الطاح رفعت راسنا وبالسلف نتبع. هذا العند اخت، هذا العند اخت من جاه الخبر ما شقت كيس، ما شقت زيج، شقت كيس حناها يا ول. هذا العند اخت من جاه الخبر ما شقت زيج، من جاه الخبر شقت كيس حناها. هذا البنعش وام التحذر بيه، عفيا ابني، عفيا ابن النخيته وقام سواها، عفيا ابن طلع للموت ما مجبور. هاي اللي رادها وهاي تمناها. اخوي السني اسف، اخوي السني اسف، انت تبقى عقال ولكن على باعني وباعت قصدناها.